36 اللي كنتمنى رجاء تكون وصل بالمواضيع ديالنا باش تغني فقط الحوارات ديالنا اكثر وباش نمشيو معكم خطوات ابعد دائما في التغذيه ديالنا. شفنا معك بروفيسور ان التغذيه وسيرتو التمر ماده غنيه وفيها بزاف ديال المزايا، ويعني ما جات ودارت عبثا انها فريمون ان الانسان يتفتح بها الصيام ديالو، وكذلك حتى ربما على الارقام انها تكون فرديه، اننا ناخذ بشكل هو فردي. تكلمتي ناخذ 3 تمرات قبل يعني مع الافتتاح ديال الصيام ديالنا، وربعه ملي الانسان كيصلي للمغرب ديالو كيرجع هكا، ودائما الافتتاح كيكون بالماء. جيد. اشنو من الناس اللي كياخذوا الشريحه واش نفس القيمه الغذائيه الشريحه والتمر، او لا كل وحده فيهم كتختلف المزايا ديالها؟ كل وحده شنو عندها. نعم. دابا عاوتاني الشريحه في الوقيته اللي كتاخذها وسورتو ديك الشريحه اللي كتكون اللون ديالها ماشي الخضراء الموف. ما عرفتكش الالوان انت مع الالوان اليوم. فهذيك اللي كتكون غنيه بلي زونتوسيان، ولي زونتوسيان سو سون دي زونتي اوكسيدون جد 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 مهمين لجسم الانسان، مضادات الاكسده. ولما كنقول مضادات الاكسده انا تكلمت خدينا الطاقه وخدينا سميتو الطاقه الجد مهمه والفعاله في جسم الانسان، وغناخذ وحدها الشريحه. تصور الشريحه شنو غدير ليا؟ غتنقي ليا الذات ديالي من الجدعات الحره اللي كتكون بامكانها تخريب الخلايا ديالي، تخريب الانسجه ديالي، تخريب الاعضاء. دونك ها هي كنحيدها بسميتو بالشريحه. هاد لي زونتوسيان بالضبط لو اننا نديروا عليهم حلقه بوحدها راه غتشد لنا يعني حصه كامله ديال الحديث عليها. فهذه كتلعب دور ديال انها كتنقي لي الذات ديالي من الجدعات الحره، وكتحمي العامل الوراثي ديالي انه ما يتقاش. فإلا تخربت هذا الباب ولا الجدار ديال الخليه اوتوماتيكمون كتولي يعني الخليه من الداخل يعني معرضه للخراب. وشكون اللي كيتعرض للخراب؟ وهو العامل الوراثي اللي عندنا لداخل. فالمواد هذه الجدعات الحره لما كتدخل كتبقى تخرب في العامل الوراثي، واحد النهار كتعطيني انقسامات عشوائيه لا يحمد عقبها. نعم. دونك حنا مشينا دخلنا في دروس في حاجات اللي هي علميه كثير. دونك هنا الا جينا نتكلموا على الشريحه، تكلمنا قبيل على التمر، قلنا شحال كل واحد شحال يقدر ياخذ، شحال قلنا ان 7 بالمجمل. سي فغي شفنا مع مختصين اخرين كل واحد على حسب الامراض والنوعيه ديالها شنو يقدر ياخذ. هنايا الشريحه واش نقدروا اننا ناخذوا التمر والشريحه، او نقدروا ناخذوا واحد فيهم؟ وشحال تقريبا الكميه؟ هما الفواكه. الانسان ما فواكه الجافه كلهم ياخذهم ما كاينش مشكل. غير هو كما قلنا دائما عندي في الفواكه الجافه كلها عندي واحد 50 غرام. دونك هاد 50 غرام نفرقها ما بين مشكله او نوع واحد. لا، الا بغيتي تاخذ نوع واحد خذ نوع واحد، ولا بغيتي تاخذها مشكله وهي كل ما كانت مشكله كل ما مزيان. لان هذا كيعطي شي اشياء وهذا كيعطي اشياء وهذا، وكتكون لي مكملات غذائيه. وهذه المكملات في صالح الجسم ديالنا باش ياخذ جميع الاشياء اللي هو في حاجه لها للبناء وإعادة الإصلاحات. ممتاز. دونك ناخذ مكالمات على 0522 36 10 36. صباح من جديدة. السلام عليكم. عليكم السلام. مرحبا لاله، تفضلي. الله يبارك فيك. الله يخليك. انا يعني تنوض السحور كيف الناس وداكشي، ما كنحس براسي في وسط النهار صعيب. يعني دابا الصباح ما قدرتش ندير حتى شي حاجه. ما عرفتش شنو المشكل، واش في التغذيه ولا السحور ديالك شنو ستاخذ؟ كناخذ ما كويس بالحليب، لا خديت بنانه ولا تفاحه وشويه ديال التمر. نعم. الفطور ديالك بلاتي نكملوا بعد السؤال الاول لا صباح ونمشيو للسؤال الثاني اللي كنتمنى يكون حتى هو في التغذيه ياك. دونك الفطور ديالك كتفطري كيفاش داير الفطور ديالك؟ الفطور ديالي كناخذ جليسه ديال الحسود بالبوله بالحليب، ولا كانت شي صوب ماشي مقيله ديال الماطيشه بصله بالبيض ولا شي حاجه هكاك، شي طويجين اي حاجه. وكتعشاي؟ لا ما كاينش العشاء. يعني من الفطور ديالك للسحور. عندك لها اسئله؟ سي بون واضح. مشكوره صباح. قلتي لي عندك سؤال ثاني؟ وي صباح. واحد السؤال اخر ممكن؟ الله يخليك. الزوج ديالي كان مريض بمرض السل وباقي الو وي عافاك وكياخذ الدواء ديال السل، وقال لي الطبيب خذو قبل الفطور بساعه، ولكن فاش كياخذو كيضروا المعده ديالو، كيضطر انه يشرب عاوتاني الدواء ديال المعده وكيبقى فيه الحريق.
ما عرفتش شنو دابا واش يولي ياخذوا في السحور ولا غيبقى ياخذوا قبل الفطور. صباح ديك الساعه اللي كيبقى يتسناها كضرو معدته. نعم صباح رجاء هاد السؤال بحال هكا ياك فريمون خاصو يتطرح للطبيب اللي عاطيه الدواء، يقول له راه باللي ملي كناخذو راه كيضرني في المعده، راه هادشي علاش مخرج لي الدواء ديال المعده باش هو يشوف واش يوزع عليه، واش يبدل ليه التوقيت ديالو او لا كينقص ليه لا دوز او لا يزيدها. هو الاجدر، هو اللي عنده الدوسي كيف كنقولوا حنا، الملف من الاحسن. واخا حنا في التغذيه حنا معاك بزاف. شكرا لك بزاف صباح. هادشي علاش حنا دائما كنقولوا قبل شهر رمضان خاص ضروري ان الانسان يمشي يدير كونترول ديالو مع الطبيب ديالو باش كيعرف حتى التوزيع ديال الادويه، واش ياخذ قبل واش ياخذ بعد، شنو ربما الامور كيف كنتكلموا ان كاين ادويه اللي ربما كتجيش مع واحد المواد غذائيه ولا مع ادويه اخرى. دونك رجاء نمشيو في هذا النطاق هذا. مرحبا بالاسئله ديالكم دائما على 05 22 36 10 36 او 36 05 36. هند من الدار البيضاء، صباح النور. صباح النور جميلة، كي دايرة بنتي؟ الحمد لله ربي يخليك. مبروكة علينا وعليك. يا الدكتور ديالنا الله يحفظه ويجازيه بخير. الله يبارك فيك. الله يحفظك. مرحبا. أنا أمي راه كيعرفنا، الله يجازيه بخير الله يحفظه. متبعين معاه الله يجازيك بخير. دابا كتصبح لي المعدة مع كنشرب دواء البرودة كتصبح لي مسدودة. فهمتي، كتصبح لي الدكريعة واش ما عرفتش مناش. نعم. متبعة مع الدكتور نظام، متبعين معاه الله يحفظه ويجازيه بخير. نعم. ودابا انا شنو هذا هو المشكل اللي عندي الله يجازيك بخير. الدواء ديالك ديال البروده قبل ما يدخل رمضان شتي مع الطبيب ديالك قاد ديك الوقت ديالو وهذا. نعم. عندك لا اسئله على الماكله ديالها؟ شنو كتبدا تتوجه التكريعه الصباح؟ شنو الوجبات الغذائيه ديالك؟ شحال عندك من وجبه في رمضان؟ كناخذ التمر كما كتقول، وكنبقاو شويه كناخذ شويه ديسير، كنبقاو وزين واحد المساء كناخذ العصا الخضر. من بعد ثاني كنبقاو شي نص ساعه كناخذ شويه حريره صافي وشويه ديال شي حاجه مالحه ولا حلو. صافي كنحبس حتى السحور. الحريره شنو عندك فيها؟ شنو كديري فيها؟ فيها الحريره العاديه؟ اللحم. اللحم الحريره الحامضه. يعني بالحمص بالفول بالعدس لا الفول لا دايره العدس. كنصبروا معدنوس وكندوروا شويه الخضره. نعم نجي. صافي دابا وصافي كنحبس حتى السحور. والسحور ديالك شنو عندك فيه؟ السحور عندي الديسير والعصا الخضر. ممتاز. نعم. ممتاز. الدكتور الله يجازيك بخير. وانتم الجزاء. كان عندي شويه غاز في المصرف كنت نفخ. نعم. ممتاز. نعم. واضح السؤال ديالك هند، مشكوره بزاف عليه. ناخذ دائما مكالماتكم على 05 22 36 10 36 او 36 05 36. الحسن من اكادير، صباح النور. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. كيف لاباس عليك؟ الحمد لله ربي يحفظك. شكرا. كنحييك وكنحيي البروفيسور ديالنا. الله يبارك فيك سيدي. مرحبا. كذا دكتور حسين لاباس عليك؟ لا كلشي بخير. الله يجازيك بخير. بارك الله فيك. رمضان كريم بزاف دكتور ديالنا. الله يجازيك بخير. وانتم من اهل الجزاء. تفضل سي الحسن. غير دكتور الله يجازيك بخير. سمعت واحد المقوله كتقول بلي مثلا شرب الماء دافي مثلا يخليه الواحد مثلا واحد ساعتين وكيداوي جميع الامراض. مثلا هو الواحد مثلا يفطر مثلا بالك واحد 4 كيسان ديال الماء يكون دافي ويتسنى واحد ساعتين عاد مثلا يتناول ولا يتناول. واش هادشي صحي ولا ماشي صحي؟ اييه ممتاز. نعم استاذ. هذا هو السؤال ديالك فقط. هذا هو السؤال ديالي استاذ. شكرا جزيلا. لا واش كتسول على هذا الشرب هذا في الايام العاديه ولا في رمضان؟ لا مثلا في سائر الايام استاذ. طيله ايام ان شاء الله. بغى يشوف واش صحه هذه القوله هذه اللي كيسمع. شكرا لك بزاف سي الحسن من مدينه اكادير. مرحبا دائما بالاسئله ديالكم على 05 22 36 10 36 او 36 05 36. رجعوا للشريحه والتمر. قلنا ان معليش ان الانسان يقدر يخلط بالفواكه الجافه ما يفوتش شي 50 غرام. ملي كنقولوا فيها زبيب فيها مشماش فيها حتى دوك الطريفه ديال السكنجبير كل شيء والتمر بطبيعه الحال. نمشيو لمواد اخرى اللي دائما حتى هي كتكون في المائده ديالنا. اجي نهضروا على الحاجه اللي ما تتبغيهاش بزاف، الخبزيات وغيرها. نعم. دابا حنا الا مشينا بالتقسيم
خدينا الماء مع التمر. أيوة. بعد خدينا فاكهه، انت كتفضل ان الفاكهه انها تكون طازجه يعني طريه الشكل ديالها ماشي عصير، اولا ناخذوها عصير؟ لا الفاكهه لا، الفاكهه تخاد الشكل ديالها الطبيعي ديالها باسكو لي فيبر ديالها مهمين جدا وما كيخلقوش داك العمليه بحال علاش كنقولوا ديال الانسان يقلل من الخضروات طريه، لان لي فيبر ديالها داير بحال الزاج. تصور الزاج كتحكوا المعده، هنا يقدر يدير ديزيغيتاسيون ويديروا مشاكل اخرى. لكن لي فيبر ديال الفواكه كيتماشاو مع الاحتياجات ديال الجسم ديالنا بواحد الشكل لا يتصور. نعم. فلهذا كنقولوا دائما الفواكه تخاد يعني الصوره ديالها الطبيعي، اما الخضروات هي اللي كيتم يعني الازاله ديال لي فيبر ديالها وشرب العصير ديالها، لان العصير ديالها جد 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 مهم من ناحيه ديال المكون العناصر المغذيه اللي كاينه فيها. اذا الفاكهه بالمكونات ديالها الكامله طبيعية. الخضروات تكون مره الفاكهه ناخذوا عصير خضروات، عصير ديال الخضروات، وهذاك العصير ديال الخضروات هو اللي كيشكل التكميله الاساسيه لذاك الاشياء اللي خديناها مع الفواكه. نعم. اجي نتفق انا وياك على واحد النقطه. مرحبا. بحال مثلا دابا الانسان اللي غيبغي يتبع هذه القضيه ديال ان عصير الخضروات كل نهار في رمضان، حنا كنعرفوا انك باش تعصر كاس واحد ديال الخضروات بهذا لا ماشين فريمون خاص كيطلب منك بزاف. هنا واش ما نقدروش ناخذوا مثلا مره نديروا عصير، مره نديروا على شكل سلطات خضروات اللي تكون طيبه او لا مشويه حتى كتجي زوينه لذيذه، او لا ما نقدروش ننوعوا، او لا ضروري خاصنا ناخذوا الفاكهه تكون طريه، عصير الخضروات ثم سلطه او شلاضه. هو من الناحيه الصحيه العصير ديال الخضروات. نعم. لان في الوقيته اللي كنقول اودي انا شنو باغي، الا كنت باغي صحتي غنقلب على شنو هذا. انا اللي كيبقى فيا كما قلتي هو داك الشيء اللي كيبقى الوقيته اللي كطحني، هذاك الشيء اللي كيبقى. انا الان ولين كنقولوا هذاك تقدر ديروا مع الصوبه ولا دير به ان سوب، فهمتي؟ هذيك تصوبي منها صوبه عاوتاني كتولي ما ضيعتي حتى شي حاجه. يعني نقدروا نعاودوا نسلقوها وتصوبي هذا راه سميتو كاين هناك واحد ان شاء الله مره اخرى الا تيسرات هنايا ونديروا شي حلقه بالكيفيه ديال التحضير يعني نسوب بهذاك البقايا اللي كتبقى تما، وبالتالي كنولي ما مضيعش هذاك لابيل اي او ميم طون راني خديت العناصر المهمه والمفيده جدا اللي كاين. لكن دائما احرص على انها تكون العصير ديال الخضروات في الوجبه الغذائيه ديالي، لانها لا مثيل لها. واخا نسلق وناكل ولا ناخذها شلاطه كيف ما هي ولا كل ما خديت العصير كل ما كنعرف راسي بانني عطيت هديه اللي كتدعي معك فيها الصحه ديالك من خلال داك الشيء اللي قدمتي ليها. انا حيت كان المقصد ديالي ان فريمون باش انك تعصر كاس سيرتو الا كانت عائله كامله، عرفت شحال خاصك ديال الخضر ياك ولا. دونك حنا نشوفوا حتى الجانب ديال الجيب ديال المستهلك ما فيها باس. هنايا واش ما نقدروش ان مثلا نديروا 3 ايام على يومين عصير خضروات، والمرات الاخرين نديرهم انهم شلاضه او شي حاجه من هذا الشيء. واش ما تقدرش تعطينا على الدات ديالنا نفس الصحه نفس القيمه على الاقل؟ لا ما تكونش 100% ما تكونش، ولكن الى كنت مهم تاخذ الفواكه وتاخذ الشلاضه. الفاكهه والشلاضه هادو ضروريين. ممتاز. ولا تيسرت الامور يعني الماديه زيد العصير الخضروات. دونك هاد الثلاثه خصهم يكونوا دائما قبل عينيك هما الاولين. عاد كتجي الحريره ولا كتجي الصوبه ولا كتجي الطويجين ولا كتجي الاشياء الاخرى اللي تكلمنا عليها. مي هاد الثلاثه ضروري وفق الامكانيات خصهم يكونوا. ممتاز. هنا نجي نمشيو ملي كناخذوا قلنا تمر ما، من بعد كنمشيو الفاكهه عصير خضروات شلاضه، واكيد راه شفنا تكلمنا ديك المره على الوقت اللي كنخليو ما بين كل ماكله وماكله. ممتاز. كنمشيو المائده ديال رمضان راك عارف يعني كاين بطبوط معمر، كاين بريوات، كاين شباكيه، كاين مسمن، كاين هادشي كامل يعني كيكون في المائده الرمضانيه. واخا نعياو اننا نقولوا ما نحطوش هادشي كامل، مي السيده المغربيه هذا هو الواقع ما عندنا والعين ديالنا تتشهى. واكيد دونك هادشي اللي تيكون معمر شحال ناخذوا منه امتى ناخذوا؟ ومثلا ناخذوا الشباكيه المغربيه. فلما كدير قراءه المكونات ديال الشباكيه المغربيه شنو كتلقى فيها؟ كتلقى فيها الطحين والزبده والزيت العاديه وزيت الزيتون وما زهر واللوز المحمر والزنجلان والزعفران والسكر والقرفه والنافع وشويه هادو كلهم. لما كتجي كدير قراءه شنو كتلقى؟ كل شيء مزيان. ما كتلقاش شي حاجه اللي لو انه هذاك السكر زائد ذاك الطحين يتزاد عليهم النخاله.
لان الطحين في الوقيته اللي كتاخذه، انا كنقولها دائما في جميع اللقاءات اللي كنقول شد الطحين ودير فيه الماء كيولي بحال شي كولا. هذيك الكولا الا خليتيها وحطيتيها على المعده ديالك راه غتلصق بنفس الطريقه اللي كتلصق بها على الحيط وحطيتي عليها شي صوره. راه لما كتشد الدقيق المعجن وديرو بهذا شنو كدير؟ كتقول زيد عليه النخاله باش كتولي القيمه الغذائيه ديالو جد مهمه وجد مفيده. اذا الوقيته اللي كناكل الشباكيه في الحريره اللي حداها ندير معلقه كبيره ديال سميتو، وبالتالي ما كنحرمش راسي من الشباكيه، ما كنحرمش راسي من البطبوط، ما كنحرم راسي من هذا. دائما فاش نشوف الاشياء معجنه حدايا غير ندير قبالتها واحد المعلقه كبيره ديال النخاله. يعني الانسان اللي يصايب الشباكيه ديالو يزيد معلقه ديال النخاله غير باش كتخفف صح على حسب الكيلوات ديال الدقيق اللي عجننا، يعني كنضيفوا النخاله. ممتاز. وهنا لا واخا ما تضيفيهاش مثلا في النخاله، مثلا ها انت خديتي الشباكيه مصايبه بالطريقه المغربيه العاديه، ثم في الحريره ديالي كندير واحد سميتو كندير واحد المعلقه كبيره ديال النخاله وكنخلطها وناكلها، اولا كنشد ديك المعلقه ديال النخاله هذه اللي كتجي جد مهمه، كنخلطها مع البطاطا مسلوقه. كنخلطهم كنصاوب واحد الخليط وكناخذوا على شكل ديبول، وها بالتالي انا خديت الشباكيه مع ياغورت اولا مع ياغورت. لما كناخذ انا كليت الشباكيه ما حرمتش راسي منها، و ميم طون درت ليها واحد المكون اللي ما غيخليليش داك الزيت ديالها ولا شي حاجه من هذا القبيل اللي كاين فيها. دونك هنا درنا الشباكيه نقدروا ناخذوا اكيد كل واحد على حسب شحال الكميه اللي مسموح بانه ياخذها. بالنسبه غنرجع معاك الاشياء اللي معمره، الا كنا دايرينها مثلا في الفران واش نقدروا ناخذوا الكميات اللي بغينا او لا؟ حتى في ديك المساله خاصنا فريمون نحتاطوا. هادشي كامل رفقتك ورفقه كل المستمعين والمستمعات اللي غنجاوبوا على الاسئله ديالهم من دابا شويه بعد ما غنسمعوا سلمى رشيد. مرحبا بها على الشاشه، خليكم معنا ما تمشيوش. المساله ديال الحاجه اللي كتكون معمره هنايا الا كنا درناها مثلا درنا بريوات في الفران، درنا كلشي في الفران، واش نقدروا ناخذوا كميات اللي بغينا او لا؟ حتى هي لا، خاصنا ناخذوا بالقياس. هو نعطينا واحد القاعده، والقاعده ديال التبصيل السخون شنو غادي يكون فيه؟ الربع ديال الهيدروكربونات والربع ديال البروتينات، والنص الاخر غيكون خضروات بالزيت المناسبه. هذاك الربع ديال البروتينات مثلا بريوات صوت بريوات معمرين مثلا بسميتو بالكروفيت، هذاك العدد ديال الكروفيت يكون كيشكل الربع الثاني هما لي بروتين ديالو. دونك غنشوف واحد 3 البريوات ولا 4 ولا 5 البريوات هما اللي غيعمروا لي داك الربع. غناخذ 4 البريوات خاصهم يكونوا صغار سيسا. والخبز القشره ديال البريوات ما كافيينش باش تاخذ الهيدروكربونات اللي كاملين. دونك غادي نكمل بالروز ولا نكمل بشي حاجه اخرى ولا عندي ديك البلبوله اللي كليت، هذاك هو. دونك اولا الحريره، يعني هنا ولا الحريره راه فيها الطحين وداك الشيء. كنشوف كندير عيني ميزاني، هذيك الحريره فيها الطحين دونك هو هيدروكربون خديت وفيها ولا ديك البلبوله ها هو هيدروكربون، او لا الروز ها هو هيدروكربون، او لا بريوات معمرين بالروز وبسميتو والكروفيت وداك الشيء. هذاك الروز والكروفيت هو كناخذوا بعين الاعتبار بانه خصو يشكل ليا الكل الاجمالي الربع ديال الهيدروكربونات. والحوت اللي كاين فيه ولا الدجاج اللي كاين فيه ولا هذاك عاوتاني نقول خصني ناخذ لا كونتيتي اللي غتشكل لي 4. تقدر تجيك فيها 4 البريوات، تقدر تجي فيها 5 على حسب الشكل ولا حسب الحجم ديال ديك البريوه اللي عندك. باش نختموا الفطور ديالنا، شنو هي الحاجه اللي تنصح اننا نختموا بها؟ هو لا حنا كلينا هذا الشيء، واش كتفضل؟ حيت كاين الناس اللي كياخذوا الشيء من بعد كل واحد شنو كياخذ باش كيحبس. ممتاز. هنا شنو باش نحبسوا؟ انا باش غتحبسوا بجوج الحوايج، غتحبسيه بسميتو بالبسيليوم وتحبسيه بالشاي او القهوه كحله. نعم. البسيليوم علاش؟ في الوقيته اللي المعده مسكينه كتهضم وكتسالي كاين عندها جوج ديال الاختيارات. كاين الاختيار الاول وهو انها غتمص دوك العناصر المغذيه، وغيبقى لي النفايات. هذوك النفايات يقدروا يتعطلوا لي في الكرش ديالي ويبقى واحد اليومين ودير لي قبط وما الى غير. اشنو كنعاون هذا البسيليوم ملين للذات، يعني ما كيدير حتى شي حاجه على ذاتنا والو. بالعكس ممتاز. هذا كيجمع المياه وكيجمع دوك معروف يعني ان هذه الماده ياك معروفه على الصعيد الدولي ماشي غير في المغرب دابا. ممتاز. والحمد لله ولات عندنا مؤسسات اللي كتبيعوا على الصعيد هذا، ودابا حتى في لي فارماسي راه بدا كيدخل مزيان. دونك الحمد لله. هو الماء كتاخذوا على شكل معلقه كبيره وكتشرب موراه الماء مزيان.
باش يجمع داك سميتو داك النفايات اللي ما عندي ما ندير بها وكتخرج الى الخارج. ثم كنعاون باتاي او لا بقهوه كحله بدون سكر، حتى هما فيهم مضادات الاكسده وكيعطيوني لوندورونس وكيعطيوني الطاقه مدرين للبول كذلك. جدا. هذا هو باش نحبسوا سميتو الوجبه ديال الافطار ديالنا، وممكن ناخذوها مباشره، ممكن نخليوها حتى من بعد التراويح. نعم. المره الجايه نهضروا على سلو، غنهضروا على مرحبا ما بين الفطور حتى للسحور. نجاوبوا دابا على الاسئله اللي تلقينا على 0522 36 10 36 او 36 05 36. حفيظه اللي تكلمت على ان الفم ديالها تنشف، قالت لك انك تاخذ دوايات وغيرها. حنا الا كان من التغذيه لا تشرب الاملاح المعدنيه على شكل عصير، هذا كيحيد الناس اللي عندهم نشوفيه في الذات ولا يعني عندهم. شنو المواد اللي فيها تاخذ عصير؟ يعني شنو الخضروات اللي تاخذ؟ كل الخضروات؟ كل الخضروات يعني خليط تخرج منه عصير، وذاك العصير كيعطيني الاملاح المعدنيه اللي كيخلي لا روتونسيون دو في الذات ديالو. لما كتكون روتونسيون ما كيبقاش عندي لا تنشف اليدين ولا تنشف الفم ولا حتى شي حاجه. وتشوف دائما مع وحاجه عاوتاني ما تنساش تشوف القضيه مع الطبيب ديالها، تشوف الناس اللي كتجيهم الدوخه او اللي عندهم نشوفيه ديال الذات او اللي عندهم مثلا اليدين كيتنملوا او لا كيبردوا لهم او لا سميتو عيا ولا هادو كلهم يقدر يكون عندهم نقص في السكر. داكشي علاش يمشيو يشوفوا مع الطبيب ديالهم. نعم. فهاد الاعراض كتكون غالبا عندها اون ايبوغليسيمي، يشوفوها مع الطبيب. نتاكد دائما مع الطبيب ديالها. صباح من جديده اللي تكلمت على انها كتحس بانها في وسط النهار كتبقى فاشله، يعني انا ما كتقدر دير حتى شي حاجه. تكلمت على انها كتاخذ كتفطر بالحليب وكتاخذ كذلك سولنا على السحور، خدات الحليب بنانه وتفاحه والتمر، يعني انها كتاخذ هاد يعني الغداء ديالها مزيان او الفطور ديالها مزيان. مي هاد الفشله منين تجيها؟ يعني انا كتحس براسها ممتاز. هو في الوقيته اللي كيكون الانسان كياكل الجسم تعود على اساس انه كياخذ الطاقه من المكونات الغذائيه ديالو. فاش كيجي الجوع خصو يقلب هذيك القلبه باش يتقلب من انه ياخذ الطاقه من المواد الغذائيه لطاقه ذاتيه. كتطلب شويه ديال المجهود والعياء، وهذه مساله عاديه كتظهر عند الناس كاملين اللي كيعيشوا هذه المحنه هذه. دونك خاصها غير تبقى مقاده الماكله ديالها شويه في 10 ايام الثانيه. 10 ايام الثانيه غتولي تحس بها بانها عاديه. نعم. هند من الدار البيضاء اللي تكلمت على ذاك التقراع، انها كتاخذ الدويات ديالها على البروده وغيرها، ولكن ذاك التقراع اللي كتحس به والغازات مع ان التغذيه ديالها غدا مع ذاك النظام اللي قلنا. الحمد لله. غير تاخذ معها معلقه كبيره ديال الخل ديال التفاح، فهو كيعاون لي سيلول باريتال اللي كاين عندنا في المعده يخرجوا اكثر الكميه كثيره ديال الاتش سي ال ولي زونزيم هذا، وان شاء الله غتولي عندها الهضم كثير وما غيبقاوش دوك الغازات باذن الله. ديرها مثلا مع السلطات ديالها. الميكروبات النافعه خصها تزيدها كما قلنا مع عندك الكورنيشون ولا الزيتون المرقد ولا الخيزو المرقد، فيه دوك الميكروبات النافعه. المواد الحمضيه. صح. نعم. وحتى الخميره البلديه ولا الرايب اللي فيه هاد المسائل هادو حتى هما يعاونوا. نعم. الحسن من اكادير تكلم على واحد هو سمع قال ان كيقولوا لهم ملي كتشربوا الماء دافي فهو صالح لكل الامراض. ماشي صالح لكل الامراض. قال الاطباء يخرجوها صراحه. ماشي صالح لكل الامراض. هو الماء بطبيعته هو انه كيدفع دوك القنوات ديال الاورده. نعم. تحيد داك الوسخ اللي كاين فيها، فلما كتنقى الاورده كتكون هناك صحه، اعاده ديال البناء ديال الصحه ديال الانسان. فالماء يساعد على تنقيه الذات، ولما كتولي الذات نقيه اوتوماتيكمون كيحس الانسان براحته. نعم. دونك الانسان ياخذ تغذيه اللي متوازنه صحيه ويمشي في الامور اللي هي ينعس مزيان، يفيق مرتاح، ما يتعصبش، ويدير شويه الرياضه زائد التغذيه كيف عطيتها لنا بروفيسور. اكيد غتكون الصحه ديالنا شويه متوازنه. ودائما اذا كان الانسان شاك في شي حاجه دائما كيشوف مع المختص ديالو، كل واحد وذوي الاختصاص نمشيو عنده. مشكور بزاف، نتلاقاو بك ان شاء الله الاربعاء الماجي، وصيام مقبول باذن الرحمن.